Якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України. Ассаламу алейкум, я أصدقائي, تحياتي من أوكرانيا, فلادимир Шумаков معكم. أثناء هذا الفيديو نحن سوف نسمع صوت انفجارات جيش عدواني روسي تقصف مدن أوكرانية ومحافظة خرسون أين أنا كنت مستشارا. دعونا نتحدث عن وضع في هذا القتال الحرب وبأن سيد بوتين هو يقترح اليوم مفاوضات السلام، ولكن من يصادق لبوتين؟ نحن اليوم نشاهد بأن روسيا تحشد عدد كبير قواتها على حدود مع أوكرانيا. اليوم سيد بوتين هو زار بيلاروس مع رغبة إجبار لوكاشенكو رئيس بيلاروس الدخول في هذه الحرب ضد أوكرانيا، يعني بصفة عامة لنكون غير ساذجين. لدي روسيا طموحات إمبراطورية كبيرة. روسيا لا ترغب منطقة دونباس أو الجنوب، هي ترغب كل أوكرانيا. بوتين بصفة عامة يرغب إعادة البناء مثل الاتحاد السوفيتي وإعادة في هذا المنطقة نفوذ روسيا كل جمهوريات سوفيتية السابقة. نسمع صوت انذار يا أصدقائي، هذا جنوب أوكرانيا، يعني واحد تبيع ممتاز، ولكن للأسف الشديد هنا حرب. بصراحة هنا خطير إقامتي، ولكن ماذا نعمل؟ هذا حياتنا. بالمناسبة أنا استغربت بأن في خرسون لما أنا أمشي هناك في كل مكان موجود انفجارات، ولكن في آن واحد شباب والسكان يمشي في هذا المنطقة دون أي خوف. والله للأسف الشديد الناس عودوا للحرب، هذا خطير. فكما أنا قلت لا توجد أي ثقة لروسيا. روسيا سوف تعزز قواتها، لأن جيش روسي هو مستنزف كجيش أوكراني. بعد ذلك روسيا سوف تهاجم على أوكرانيا على نطاق واصلة باستخدام منصة مثل بيلاروس، مثل المناطق المحتلة في جنوب أوكرانيا، في شرق أوكرانيا. يعني لا توجد ثقة لروسيا. أكيد روسيا اليوم سوف تشاهد أوكرانيا بأن أوكرانيا لا ترغب السلام والخ، ولكن حتى تجميد الصراع ليست في صالح أوكرانيا يا أصدقائي. ولكن ماذا سوف نعمل على محك وجود أوكرانيا، على محك وجود الشعب الأوكراني؟ نحن نشاهد بأن بصفة عامة في المناطق المحتلة روسيا ترتكب جرائم حرب إبادة جماعية ضد سكان أوكران. جدير بذكر بأن روسيا نقلت في عمق روسيا أكثر من 20,000 طفلا أوكرانيا، وبسبب هذه الجرائم محكمة جنائية دولية أصدرت الأمر حول قبض على بوتين كمجرم الدولي. تصريحات روسيا بأنها هاجمت على أوكرانيا لدفاع عن نفسها هذا هرة. لماذا؟ لأن أوكرانيا التي نزعت ترسانة نووية، نزعت طائرات استراتيجية، نزعت صواريخ باليستية، والله كل شيء. كيف ممكن أوكرانيا بلد صغيرة هددت لجيش رقم 2 على المستوى العالم، لبلد ما أكبر ترسانة نووية؟ مضحك. أوكرانيا هي حتى ليست مرشحة انضمام لناتو، إنما روسيا تقول بأنها هاجمت أوكرانيا بسبب ناتو. في آن واحد جدير بذكر بأن روسيا هي أرادت انضمام إلى ناتو، يعني بوتين، في سنة 2000، وهنا سياسة ازدواجية. يعني لروسيا ممكن أن تكون رغبة أو لدخول في ناتو، ولكن لأوكرانيا ممنوع. ولكن إذا روسيا هاجمت أوكرانيا بسبب ناتو، لماذا روسيا لم تهاجم فنلندا الآن التي دخلت في ناتو؟ حدود فنلندية روسية أطول من حدود أوكرانية روسية، مسافة بين سان بطرسبرغ وفنلندا 150 كيلومتر. هذا ليست مسافة لمقاتلات، ليست كذلك يا أصدقائي. هذا باختصار حول الوضع في أوكرانيا. أكيد نحن نشاهد للأسف الشديد تقدم طفيف روس، هو ليست كبير، طفيف للجيش رقم 2 على المستوى العالم يا أصدقائي، ولكن هذا تقدم بسبب عدم وجود لدى أوكرانيا ذخائر يا أصدقائي ومعدات عسكرية. إن حزمة مساعدة من أمريكا هي ما زال في طريق أوكرانيا في انتظار مقاتلات. نحن نقاتل مثل في الحرب العالمية الأولى دون مقاتلات، دون غارات جوية. أن نعمل كل شيء سوف تكون على ما يرام يا أصدقائي، ولكن نحن
بالتفكير وربنا بالتدبير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.